متابعينا الكرام، السلام عليكم. من خلال هذا الفيديو غادي نشرح لكم الطريقة واللي هي سهلة بلا ما تبقاو تمشيو وتخسروا 100 اورو ولا 150 عند اللي عمر لكم الطلب باش تجدوا ولا تاخذوا اول مرة ال passeport. تنتا ولا تنتي يقدر ديرها في 5 دقائق وتاخذ الموعد ديالك باش تجدد ال passeport. هاد الطريقة هذه بالنسبة للناس اللي عندهم الجنسية الايطالية وتياخذوا ال passeport الايطالي. غادي قبل ما نخليكم مع هاد la vidéo اللي تيشرح لكم من A حتى Z الطريقة الصحيحة وفي 5 دقائق ما كاملاش كيفاش تاخذ الموعد ديالك. ما تنساش، الا كنتي اول مرة تشوف القناة دير اشتراك، ولا كنتي مشترك ما تنساش تبارطاجي ودير like لهذا الفيديو. من بعد ما تشوفوا هذا الفيديو غادي نشرح لكم المرحلة الثانية كيفاش تاخذ ال rendez-vous وشحال خاصك تخلص. Andate su Google e scrivete passaporto online, vi uscirà il sito della Polizia di Stato, passaporto elettronico e cliccate qui. Accesso per il cittadino, entra con SPID oppure potete fare l'accesso con la carta d'identità elettronica, io accedo con lo SPID. Di nuovo entra con SPID, acconsento, andate su inserisci richiedente, selezionate la questura che vi interessa, io metto Teramo, richiedente maggiorenne o minorenne, maggiorenne. Vi ritrovate in questa schermata dove inserite tutti i dati, codice fiscale, stato di nascita, via, altezza e tutto. Mettete se già in possesso di un passaporto, indicare la data di scadenza se già in possesso. Una volta compilato tutto fate inserisci. Una volta fatto questo praticamente fisserete l'appuntamento in questura. Qui c'è l'elenco di quello che dovete portare in questura, oltre al modulo stampato della richiesta, cioè quello che avete compilato che vi ho fatto vedere prima, e della relativa prenotazione, dovete portare un documento di riconoscimento valido, due foto formato tessera identiche e recenti, la ricevuta del pagamento a mezzo conto corrente, il bollettino postale, diciamo di 42,50 euro. Poi dovete portare una marca da bollo da 73,50 euro e se si possiede già il passaporto e se ne richiede uno nuovo a causa di deterioramento o scadenza, dovete portare anche il passaporto che deve essere consegnato, il vecchio passaporto. Nel caso in cui l'avete perso, smarrito, rubato, e invece dovete portare la denuncia. هذه كما شفتوا الطريقه، هذه هي الطريقة كيفاش تتعمر الطلب ديالك باش تجدد او لا تاخذ ال passeport لاول مره. راها بحال بحال سواء البالغين او الاطفال. بالنسبة للخلاص، تتخلص واحد ال bollettino في البوسطه ديال 42.50 سنتيم، وتتاخذ timbre من الساكا اللي كيفاش نقول marca da bollo من tabacchino ديال 73.50 سنتيم، حتى هو تديه معاه. هادو هما الاثمنه باش تجدد. بالنسبة من تدير هاد الطريقة كاملة وتتعمر، تدوزك المرحلة الثانية وهي باش تاخذ الموعد. انت ما تدخل باش تاخذ الموعد، الا لقيتي المواعيد كلها بعيدة ولا ما كايناش، راه ماشي ضروري تاخذ الموعد في ديك اللحظه، وانما تتسالفي هذاك الطلب وتتخليه، ونوبه نوبه تدخل بداك ال SPID اللي دخلتي به اول مرة وتتبقى تشوف المواعيد، تتلقى شي موعد اللي هو قريب او لا تناسبك ويمكن لك تحدد الموعد. اذا راه ماشي ضروري في ديك le moment فاش تعمر الطلب خاصك دير حتى الموعد. الا ما لقيتيش الموعد بلا ما تاخذو، بقى كل نوبه تتقلب، نوبه نوبه راه تيخواو بوستات قراب ويمكن لك. انا واحد المرة ما لقيتش rendez-vous ات، يعني ال rendez-vous القريب فايت 4 شهور 5 شهور، بقيت تنقلب حتى واحد النهار لقيت rendez-vous على يومين. اذا هذه هي الطريقه، وراه ماشي اول ما اي مرة تدخل تقلب خاصك تعاود داكشي، ولكن راك ما تبقاو تعاود داكشي، تيبقى مسالفي ومريجيستري عندهم. بالنسبة للناس اللي عندهم الاطفال وداك الشيء، راه نفس الطريقه، من تتعمر الطلب ديال الاب او الام عاوتاني تيزيد يعمر الابناء اللي معاه. بالنسبة للناس اللي عندهم حالات urgenti كما تنقولوا وباغي ال passeport باش يمشيو، راه الكويستورات تتخصص واحد العدد من الناس اللي تيقدروا يمشيو بلا rendez-vous، تيعمروا هذاك المطبوع وتمشي عندهم rendez-vous، ولكن ضروري يكون عندك شي سبب اللي تيخليك تمشي عندهم. شنو هي الاسباب؟ هو حاله وفاه او حاله مرض، المهم سفر استعجالي بهذه الاسباب. يعني راه ما بقى واحد الوقت كانوا الا جبتي لهم حتى البي ديال الطيارة بانك مقطع كانوا تيدوزوا، ولكن السفر ما بقاوش. اغلب ديال الكويستورات، ماشي كلشي، اغلب ديال الكويستورات ما بقاوش تيقبلوا. وسيلة باش تطالب ب urgente. بالنسبة للناس اللي عندهم شي حاجة استعجاليه، يمشوا مباشرة لل questura. على سبيل المثال، بادوفا راه تدوز كل نهار 20 واحد بلا rendez-vous. هذا كمثال، واغلب ال questura ات عندها هذه الطريقه. ربما العدد يقدر يختلف، ولكن دايرين واحد النسبة للناس بلا rendez-vous ات. من تدفع ال passeport ديالك راه 20 يوم، 15 يوم تيخرج لك. وهنا تيخيروك بجوج اختيارات، اما يجي للدار ولا تمشي تيريه. الناس اللي خدامين وما قادرش، احسن يديروا يجي عندهم للدار. الناس اللي عندهم الوقت راه يمشي تيريه من ال questura. هذا هو الطريقة باش تاخذوا ال passeport في ال questura ات هنا في ايطاليا. واي واحد عنده شي اشكال من تيكون تيعمر، ما كاين حتى مشكل، ها الرقم، يتواصل معنا وما كاين باس، نقدروا نساعدكم الا قدرنا. تحياتي والى اللقاء.